جيتا حبيبتي، بشكر ربي عليكي، بشكر ربي على الموقع اللي انت هلا عم بتمثليه، وان شاء الله بتكون المرحلة تبعيتك اللي هي بلشي بقلم الغار، يكون إكليل غار على راسك ويتوج لك كل أعمالك الحلوة، لأنه رسالتك كتير مهمة وكتير بقدرها أنا وبحترمها. بشكر ربي عليكم إنه بعد في هالناس الطيبة اللي عم تشتغل من كل قلبها تا الشبيبة والصبايا ما ييأسوا ويعرفوا وين الخير وين خيره، لأنه هيدا الخير هون بهالأرض بيبقى بهالأرض بلا طعمة. ياخدوا معهم رضا الله ورضا والديهم ويعملوا لآخرتهم، لأنه هونيك المجد الأبدي، هونيك الحياة الحلوة. ما بيكون إنه ربنا إجا فدينا مشان نحن نروح للظلمة، نحن لازم نروح على النور. بقى نور المسيح يكون معكم دايما وينورنا وينوركم.